عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى في أوني لا بور باسكال. دونك اليوم باش نتعلمو مع بعضنا شنو معناها ستركتور كونديسيونيل. دونك في الفيديو اللي قبل هذا شفنا لا ديكلاراسيون دي فاريابل، عرفنا شنو معناها فاريابل، كيفاش تصير الديكلاراسيون تاعو، ديريير ديكلاراسيون كيفاش يتحط في الميموار وكيفاش نعيطولو ونافيشيوه اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك هذا كل شفناه في الفيديو اللي قبل هذا. اليوم باش نشوفو مع بعضنا شنو معناها الكونديسيونيل، دونك اللي هو ستركتور نتاع if condition else action اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك لهنا باش نبداو بستركتور كونديسيونيل جينيراليزي اللي هي سامبل بلوتو، لا فورم سامبل نتاعها اللي هي بالفورمة هذيا. ستركتور كونديسيونيل هي الكونديسيونيل، دونك كما نراو هنايا في الشيما هذا يخليك تختار ما بينات زوز ولا أكثر ثنايا. دونك لهنا باش نبداو بريدالين أ، دونك باش نقراو ريدالين أ باش ناخدو انفورماسيون من الأ. من بعد باش نشوفو كاين الأ سوبيريور أ زيرو، دونك كاين الأ سوبيريور أ زيرو نمشيو للأزرق، كاين الأ انفيريور أ زيرو باش نمشيو للأحمر. دونك كنا نمشيو في ثنية بركة، من بعد ولينا دونك تفرقنا avec une condition. دونك لهنا أول وحدة باش نشوفوها هي لا فورم سامبل تاع الكونديسيونيل، وبعد نبداو نجربو دوطخ اكزومبل. دونك نبداو في البروغرام تاعنا، البروغرام كالعادة نسميوه كونديسيونيل uses WinCRT. دونك فسرنا قبل شنو معناها uses WinCRT var a de type integer. فوالا حتى لهنا دونك عملنا ديكلاراسيون تاع فاريابل a. نبداو تو في البروغرام تاعنا بيجين. أول حاجة نعملوها بالطبيعة هي لو رومبليساج تاع الفالور دو a، سوا نعملو افيكتاسيون ديريكت a دو بوان إيغال 10، دو بوان إيغال 15، دو بوان إيغال 300 كما نحبو احنا نحطوه الفالور هذا، أو بيان نعملو ريدالين a باش نخليو لوتيليزاتور هو اللي يختار الشيفر اللي يحب عليه. دونك لهنا ريدالين ا لوتيليزاتور باش يختار لنا ا، بعد باش نعملو تيست على ا اللي يختارها لوتيليزاتور if a supérieur à 0. دونك لهنا لي اونتر بارونتيز باش نفهموه بالكدا بالكدا وباش ندخل في لي ديتاي نتاعو. دونك لي اونتر بارونتيز هو الكونديسيون، هذايا هو الشرط اللي باش يخليني ندخل للبيجين والاند، باش يخليني ندخل البلاصة هذي ولا ما ندخلش، كيما البادج كيما المود باس. لهنا هو الكونديسيون هو الشرط. كاين الأ سوبيريور زيرو راني باش ندخل لهنا، أي حاجة أخرى راني مانيش باش ندخل لهنا، باش نتعدى للبارتي هذي، أي حاجة مكتوبة لهنا باش نتعدى لها. دونك لهنا نقولو أنا كاين الأ سوبيريور زيرو، شنو نعمل بالضبط؟ نقولو رايتلين مثلا بلو، احنا قلنا في الشوا هذي باش نختارو بلو. فوالا لهنا اند وفي البروغرام تاعنا. دونك هذه هي لا فورم نتاع كونديسيونيل. هوني كونديسيون، شنو معناها كونديسيون؟ كونديسيون هي حاجة فالور بوليان. شنو معناها بوليان؟ معناها ترو وإلا فولس، صحيح وإلا غلط. دونك لهنا أنا الأ اسكو سي سوبيريور ا زيرو وي أو نو، كان وي باش نتعدى لهنا، سينو نمشي على روحي. دونك الكونديسيونيل الكونديسيون هذه ما تكون كان بوليان. كيفاش تكون بوليان؟ سوا نستعملو لي زيكسبرسيون هذوما نتاع الكومباريزون اللي هما دونك supérieur inférieur inférieur ou égal supérieur ou égal égal. هذوما كلهم ce sont les expressions de la comparaison. donc هذه supérieur، هذه inférieur، هذه inférieur ou égal، هذه supérieur ou égal، وهذه égal. دونك هذوما كلهم كي نعملو كومباريزون باش يرجعلنا بوليان اللي هو true والا false في باسكال. ou bien
ديريكتومون عندنا كان ما نحبوش نستعملوا لي زيكسبرسيون هذوما نوليو اون ديكلار اون فاريابل لهنا var a دو تيب انتيير دونك نستعملوا مثلا فاريابل بي دو تيب بوليان اللي هو بوليان هذاك شنو ينجم ياخو البي رسوا ترو ولا ياخو فولس ولهنا البي هذا ينجم يعوض لي l'expression هذه الكل donc if b égale à true if b égale à true if b égale à false هذه هي الكونديسيون تاعي والا جوست نقول له if b اش معناها if b البي ينجم يكون false ينجم يكون true دونك لهنا البي الكونديسيون هذه نتاعي تنجم تكون false كيما تنجم تكون true الكلها دونك ما نستحقش لي زيكسبرسيون هذوما على خاطر الفاريابل نتاعي ماهوش اونتيي ماهوش عدد معناه هو بطبيعته ترو والا فولس دونك نجم نحطو ديريكتومون لهنا اذا البي كي نحط لهنا باش معناه اذا البي ترو then رايت لين بلو دونك لهنا باش تمشي لي حتى هكا باش يكتب لي بلو علاش على خاطر البي سي ترو دونك لهنا يستنى في الأ حطيتهالوش سامحني بلو بي إجا نحيوها الأ دونك نخدمو كان بالبي ترو بلو ريتها بلو علاش بلو على خاطر البي ترو دونك دخل لهنا باش نحطلو توا البي فولس لهنا إف بي البي إيكالا فولس دونك ماهوش باش يدخل لهنا باش تعمل لنا ماهوش باش يفيشيلي حتى شي ماهوش باش يخدم حتى شي فوالا بيه دونك نرجعو ليكزومبل نتاعنا نتاع العادة اللي انتوما شفتوه برشا هذه حاجة اكسبسيونيل صغيرة دونك نرجعو ليكزومبل اللي ديما تشوفوه ديما تعرضولو في كونديسيونيل اللي هي فاريابل ا برك لو تيب اونتي ونخدمو على الفاريابل ا دونك ا ريد لن ا دونك لهنا باش نقولو اف ا سوبيريور ا زيرو باش يعمل لي بلو كومبيلي اكزيكوتي دونك يستنى الأ نقولو 15 بلو علاش البلو على خاطر 15 سوبيريور à 0 نجرب فالور نيجاتيف موان 12 موش باش يعمل حتى شي موش باش يخرج لي بلو علاش على خاطر الفاريابل ماهوش سوبيريور à 0 ماهوش سوبيريور à 0 دونك توا في الفورم سامبل هذا هو حدو يقف هنا نجي نشوفو توا باه كي ما يبداش بلو انا توا نحبو احمر هنا نحب نتريتي نحب نخدمها الخدمة هذي نفيشي أحمر إذا كان ماهوش سوبيريور à 0 دونك في اللحظة هذه يلزمنا لهنا نوليو نتعداو للفورم الترناتيف تسمى فورم الترناتيف جوست تسميته برا دونك اللي هي باش نحط فيها إلز نحي البوان فيرجول هذي نتاع الأند ردو بالنا مليح ولهنا ردو نعملولو إلز begin and نقولولو رايت لن روج دونك لنا شنو زدنا شنو بدلنا كاين الأ سوبيريور à 0 باش يتعدى لهنا كاين هادي سوبيريور à 0 اللي هي ترو رايت لن بلو يعني هادي سوبيريور à 0 دونك باش يتعدى الأزرق إلز شنو معناها إلز معناها سينو معناها كاين مش أ سوبيريور à 0 شنو نعمل إلز هذيا معناها سينو اللي هي باش تتعدالي للأحمر وتقولي رايت لان روج تو سامبلومون دونك لهنا ما عادش باش ما يكتب لي حتى شي باش نقولو 12 باش يقول لي بلو باش نقولو موان 12 ولا موان 5 باش يقول لي روج هكا ولا يعرف يتريتي سينو هذه باش نستحقوها برشا في البروغراماسيون اون جينيرال حتى بعد الباسكال باش تقعد حياتك كاملة تستعمل في الإيف والإلز إيف إلز علاش؟ على خاطر أي حاجة باش تستحق برشا كونديسيونات باش تنجم تتعداه حتى في حياتنا العادية كل يوم احنا بيدنا نسألو رواحنا كان تليفون مشارجي نكونكتي كان ماهوش مشارجي ما نكونكتيش
كان عندي 3G كونكتي، كان ما عنديش 3G ما نكونكتيش. كان عندي وقت نتفرج في التلفزة، ما عنديش وقت ما نتفرجش. كان عندي قراية نقرأ، ما عنديش قراية نمشي نحوس نخرج كذا. دونك حياتنا كلها وكل يوم نتعرض لبوكو دو كيستيون نتاع كونديسيونيل اللي هما باش يعاونونا ناخذو دي ديسيزيون. دونك في البروغراماسيون هذه حاجة بريمورديال، يعني حاجة اوبليغاتوار انو نعرفوها، خاطر باش نتعديو عليها برشا برشا برشا. في لي دو اكزومبل هذوما نفهمو بالباهي شنو معناها كونديسيونيل، الكونديسيون هذيا، ومن بعد هذيا تتسمى اكسيون. رايتلين بلو رايتلين روج يتسميو ديزاكسيون. يعني اكسيون شنو هو نعمل بالضبط وقت اللي الكونديسيون هذيا تكون فري. دونك شفنا مع بعضنا لا فورم سامبل، لا فورم التيرناتيف اللي هي if else. توا نشوفوا مع بعضنا لا فورم ستركتور جينيراليزي. جينيراليزي شنو معناها؟ معناها نزيدو بعد الالز لهنا نزيدو كونديسيون اخرى. كي حاجتي مثلا فالور هذا باش نتستي عليه كان سوبيريور زيرو والا ايجال زيرو والا انفيريور زيرو. هكاك خطرت لي انا باش نتستي 3 تيست، باش نعمل 3 تيست. دونك باش نستحق if سوبيريور زيرو then begin رايتلين بلو. دونك باش نزيد لهنا ليني اخرى، نقول انا كولورها دونك اخضر، نقولها باهي فوالا جاي معاه شويه مش مشكل. ما نعمل هكا. دونك هذيا وقتاش؟ وقت اللي الأ إيجال زيرو. فوالا تعمل لي أخضر. دونك لهنا باش نقولو إلز if inférieur à زيرو تولي تعمل لي روج. إلز if إيجال زيرو نزيدو then نزيدو then سامحني. فوالا begin and نقولو رايتلين فوالا. دونك لهنا شنو عملت؟ عملت 3 كونديسيون. كان الأ سوبيريور زيرو then رايتلين بلو. sinon si الأ inférieur à زيرو كان أ inférieur à زيرو نعمل روج. else if الأ إيجال زيرو نعمل فير. دونك اخترت انا 3 كونديسيون كيما نحب انا، عملتهم لي 3 كونديسيون هذوما بالفورم كونديسيونيل. دونك اون كومبيل هنايا فوالا الاند قلنا من غير بوان فيرغول كومبيلي. فوالا تو فا بيان. دونك لهنا باش نختار 3 باش يقول لي بلو، باش نختار زيرو باش يقول لي زيرو، باش يقول لي فير. دونك علاش فير؟ على خاطر هنا لقاها الأ إيجال زيرو. كي اخترنا الأ إيجال زيرو مشي للكونديسيون هذي تستاهل. قال if A supérieur à زيرو then لا، دونك ماهيش supérieur à زيرو. sinon A inférieur à زيرو لا ماهيش inférieur à زيرو. sinon A إيجال زيرو oui إيجال زيرو. دونك عمل لنا لاكسيون هذيا رايتلين فير. دونك لهنا استعملنا الفورم جينيراليزي نتاع الكونديسيونيل. به هذيا الكونديسيونيل بالاف then else. إجا نشوفو مع بعضنا فما حاجة باش تسهل لنا برشا، كي باش نلقاو برشا لهنا if then else if then else if then else على فالور بركا اللي هو الأ. كي يبدا يخدم على الأ بركا لنا ريتو الأ هو يتستي على الأ. نجم لهنا نلقى مثلا واحد آخر يحب يقول else if A égale 3. بيجي رايتلين مارون حب كي اهو اوزر قداش من كونديسيون عمل على الأ. if A supérieur زيرو then if else if A inférieur زيرو then else if A égale زيرو then else if A égale 3 then. دونك برشا برشا برشا
على فالور برك، هو التيست الكل على فالور برك. كي يبدا تيست، ركز معايا مليح، دونك كي يبدا تيست على فالور بركة، فالور قاعد يتستي عليه، نجمو نستعملو وقتها الكونديسيونيل اشوا يتسمى. دونك نحيو هذا الكل، نعوضوه نفس ليكريتور بالضبط، نعوضوها بشنو؟ نحطوها على جنب، باش نحطوها على جنب. دونك نعوضوها هذا الكل تولي كيس بالكتابة هذيا. دونك كيس case of valeur 1, 2 points, begin and valeur 2, begin 1, valeur 3, begin and. دونك and نتاع الكيس لهنا جست هذيا هي syntax لا فورم يتسمى اشوا. شنو معناها؟ هذيا اسمها في الالغوريتميك اسمها سولون. جست باش يبدا في بالكم. دونك سولون كيس لهنا نحطو الفالور اللي باش نتستيو عليها اللي هي عندنا نحنا ا، كيس ا اوف فالور 1. باهي الفالور 1 باش نحطو دونك لي فالور اللي باش نتستيو عليهم اللي هما supérieur à 0 inférieur à 0 égal à 0. دونك لهنا فالور 1 هو نقولو احنا 3 بلوتو 0. فوالا دونك 0 3 20 باش نتستيو دونك على هذوما. ما عادش انفيريور 0. دونك وليت لهنا باش نتستيو على دي فالور بريسيز، باش نتستيو على دي فالور بيان بريسيز. دونك لهنا باش تولي لنا دي فالور بيان بريسيز. دونك لهنا باش تولي ما يمشي للازرق كان كي يبدا ا ايكال 4. Voilà, donc voilà, A égale 4 par exemple. Voilà, A égale 4, voilà. لهنا if A égale à 5, if A égale à A égale 100. ولهنا يمشي للأخضر كان كي يبدا A. اوكي نخليوها ميسالش هادي A égale 0. فوالا باهي. دونك يمشي للأزرق وقت لي A égale 4، يمشي للأخضر وقت لي A égale 0، ويمشي للأحمر وقت لي A égale 100. دونك لهنا لي فالور هذوكم هما 0 4 و 100. begin ريتلن bleu ريتلن rouge الكاتر بلو الكاتر قلنا بلو، والزيرو قلنا vert، والصون ريتلن دونك كيس ا لهنا باش يقعد يعمل تيست على ا. كاين زيرو باش يخدم الخدمة هذه، كاين كاتر باش يخدم الخدمة هذه، كاين 100 باش يخدم الخدمة هذه. فوالا في الاخر بالكل كاين حتى فالور من هذوما الكل. مثلا نقولولو else begin and نقولولو هنا else ريتلن aucun couleur
voilà. Yes. Voilà, donc compiler. Là, begin and, donc case of valeur 1, begin and, le point virgule. Voilà, donc and point virgule, point virgule, point virgule. Voilà. B. هنا باش يطلب فالور. دونك كاين باش نحط له انا زيرو. اش باش يعمل؟ باش يخرج لي فير. كاين هنا باش نحط له 4 باش يمشي للكونديسيون هذيا. رايت لين بلو. دونك لهنا باش يخرج لي بلو. كاين باش نحط له انا 100 باش يخرج لي روج كما انا طلبت. قلت له كاين 100 تخرج لي روج. سينو يعني اي فالور اخر اختاروا 9 باش يخرج لي اوكان. لا روج لا فير لا بلو. دونك هذه هي الفورم تتسمى لا فورم اشواء اللي هي case of valeur action valeur action valeur action. دونك في كل فالور شنو هو يلزمو يعمل إلز هذيا سينو يعني كان حتى واحدة من هذم الكل شنو باش يعمل تختار انت شنو هو الاكسيون اللي باش يعملها. هذه الان باش يكمل لنا دونك الفالور نتاعنا البروغرام نتاعنا. فوالا هذه لا ستركتور كونديسيونيل. كان فما حاجة مش واضحة كان فما حاجة ابريسيزي كان عندكم دي كيستيون مرحبا بكم في الباج فيسبوك واعملوا دونك ابونمون في الباج يوتيوب في الشين يوتيوب وهكاك تلقاو لي فيديو الكل ولي زيكسبليكاسيون ان شاء الله ديتايي بقدرة ربي نهبط دي فيديو اخرين بلوز افونسي. مرحبا بكم مرة اخرى وبسلامة. ابيانتو.